السلام عليكم حبيباتي الغاليين، يا الفحلاتين المنورين اللي سقسيتوا عليا، ربي يحفظكم وربي يعطيكم صحيحتكم ان شاء الله ويحفظ لكم وليداتكم. حبيت باش نقول لكم القطة تاعي لي مسكينه عضها الكلب، ديتها لعند البيطاري مسكينه، يعني للاسف كيما يقول لك واحد مسكينه قطع لها رجلها، هاي ليك قطع لها رجلها، ارفد انت هذا البيدون قلعه، هاولي قطع لها رجلها. والله قالوا لي ارميها كي عضها الكلب ارميها، بصح انا ما حبيتش نرميها. كيما قال لك، هذه القطة بالك انا نربح عليها، بالك رجلها مقطعه. والله كانت امنيتي الوحيدة، كنت نتفرج واحد الفيديوهات القطط المقطعين مقطعين رجلهم، كنت نقول يا ربي ان شاء الله يبتليني بقطه وتكون عندها رجلها مقطعه باش ندي فيها اجر، نتاجر عليها. هاي لك مسكينه مازال داغيه بيشا بيشو بيشا حبيبه، عطيت لها شوية تاع الدجاج هاوليك فتتو لها، مازال ما فطنتش منه واسمو هذاك اللي دارها لها. وش نقول لها، هاي لك مسكينه هاي لك، والله غير يعني يحليل، والله يحليل حيوان ويحليل، ونقول الحمد لله يا ربي. يعني هاي ليك يعني والله غير دوك نقوم بها، نوكلها، نشربها، حتى يديها مولاها سبحانه. ونقول لكم يعطيكم الصحة. قلتوا لي كان لي مساكن قالوا لي طمنينا على القطة، هاي مازال دايخه مسكينه. ونقول لها بيشه تاعي، اني هنايا نحافظ عليها، نوكلها، نعود نديها كل معايا للرويبه، خاطر ما نقدرش نخليها وحدها مسكينه، لازم تكون هنايا واحد لازم يعتني بها. ونقول له ان شاء الله يا ربي العزيز ان شاء الله تقبل منا هذه منا كيما نقولوا هذه الاجور هذه، ان شاء الله نتاجروا عليها ان شاء الله في الاخرة. انا ان شاء الله نلقاها في الاخرة، هذا ما كان ان شاء الله ما نلقاهاش دينتي، بصح ان شاء الله نلقاها في الاخرة يا ربي العالمين. ونقول لكم ربي يحفظكم حبيباتي، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله باذن الله.